الواحد لحقه. ترباتك بي الختيار، احنا تربات الحجة وبي الختيار، احنا حراس الاقصى واصحاب الدار، احنا تربات الحجة وبي الختيار، احنا حراس الاقصى واصحاب الدار. ربنا عالشهادة وحب الاقصى وبلاده، ربنا عالشهادة وحب الاقصى وبلاده، ربنا عالشهادة وحب الاقصى وبلاده. يا جنة عالكد تابوت، جينا عالاقصى نموت، شلنا عالقدس التابوت، جينا عالاقصى نموت. بالدم نفديك يا اقصى، بالروح بالدم نفديك يا اقصى. احنا اللي يشهد لنا ابن الخطاب، لما حررنا الاقصى وفتحنا الباب، احنا اللي يشهد لنا ابن الخطاب، لما حررنا الاقصى وفتحنا الباب. المسلم الثاير من تونس والجزائر، وين المسلم الثاير من المغرب والجزائر، وين المسلم الثاير من الاردن والجزائر. بالروح بالدم نفديك يا اقصى، بالروح بالدم نفديك يا اقصى. احنا تربات الحجة وبي الختيار، احنا حراس الاقصى واصحاب الدار، احنا تربات الحجة وبي الختيار، احنا حراس الاقصى واصحاب الدار. تصرخ ام الختيارة وين ولاد الغيارة، تصرخ ام الختيارة وين ولاد الغيارة، تصرخ ام الختيارة وين ولاد الغيارة. يا ابني رايحة الرباط. السلام عليكم خوتي، كثرونا partage. الصفحة راهي تواجه حمله شرسة تاع ال signal، معناتها كثرونا partage خوتي قبل ما نبداو. شكرا. نفديك يا أقصى، بالروح بالدم نفديك يا أقصى. هي الحجة وولاد الحجة جايين، والرابط في أقصانا لا يوم الدين. هي الحشي وولاد الحشي جايين، من رابط في أقصانا ليوم الدين. الناصر على العادي. خوتي، j'espère راكم ملاح، confirmez لي غير بلي الصوت راه مليح. وما تنساوش partage خاو. ما على بالكم الصفحة كي ما تنشرش بزاف ما يوليش يلحق les abonnés، ما يلحقهمش بلي رانا على المباشر. بلا ما ننساو ال signal تاع خاوتنا فرشيطه، وغادي نتلاقاو signal واحد اخر من جهة اخرى ثاني بعد هذا المباشر كيما مداري. عامل المريخ معاكم خوتي كيما مداري. هذه اليوم شي بني ادم غادي تعاود تسخن لهم الفرفله ثاني، ما يعرفوش وين يحطوها، ولكن على العهد باقون خوتي، الحقيقة نقولوها دائما. اولا قبل ما نبداو ال live خوتي نعاود نجدد تعازي للاخ المحامي عقيد رحال اللي فقد الوالدة تاعه. بزاف ما فهموش المنشور، حسبوه هو بعيد الشر عليه، هي الوالدة تاعو فقدها اليوم، معناتها نعاودوا له التعازي تاعنا وراه في القلب. تحية لك اخي عقيد رحال. ثانيا bon normalement الصوت راه مليح خوتي، ياك الصوت ناقص قالك. كيما على بالكم خوتي انا مانيش نبان بزاف الايامات، راني لاهي لامور حكينا عليها، وبعض الاخوة دائما يلوموني على ما هضرتش على هذه، على ما قلتش على هذه، واش موقفك من هذا الامر، واش خوتي normalement اللي تبعوني من بكري على بالهم الموقف تاعي من الامور اللي تحدث اليوم ولا الوقت اللي رانا فيه. هضرنا على كامل ما راه يجري في هذا الوقت، عندها 5 شهور 6 شهور خوتي انا فتحت هذوك الملفات والعماله للدول الخارجية، اظن اني من الاوائل اللي فتحتهم. معناتها الناس اللي تبعنا غاية تعرف الموقف تاعي، وعلى بها سماونا واحد الناس عامل المريخ parce que ما عرفوش وين يحطونا. دروك خوتي بغيت نهضر مع واحد الطائفة راهي عندنا هنا، نهضروا معاهم بالعقل، نهضروا معاهم بالعقل لعلهم يفهمون لعلهم يستحون. تاني هذه جاتني صوره، هاد الصورة هاد واحد الاخ كان ناشرها، وبزاف ناس يقولوا هذا فوتوشوب، فاهم؟ هادو الناس اللي تعبد الملك وتعبد داخلين في العبودية، نعم الطائفة والعبودية. هذه قال لك فوتوشوب، معناتها حنا اول ما نفعله نردوا عليهم. ها هو الفوتوشوب يا اخي، صوت وصوره وتبع. שלום לכם, אנחנו שמחים לארח את מר ארדואן, ראש ממשלתה של... نفس العقلية خوتي مع الاخرار والفراشط وكاع، كي توري لهم حاجة يقول لك la Photoshop، فاهم؟ هذوك l'argument تاع الانسان اللي ما عندهاش argument، فاهم؟ كيما يلقى عليها وين يقول لك la Photoshop، يقول لي هذه فوتوشوب. לטורקיה, טורקיה מדינה גדולה, 70 מיליון תושבים, מדינה מרכזית באזור שלנו. Memnuniyet duyuyoruz. אנחנו נחוש שביעות רצון מכך. Çünkü Yahudi halkı ile עם העם היהודי ta 15. Asırdan bu עוד yana מאז המאה ה-15 ועד הלום Türklerin münasebeti ortadadır. היחסים של טורקיה עם העם היהודי מאז המאה دار لهم la recette تاع الكباب، فاهم؟ كان يحكوا تبادل la recette تاع الكباب. دوك نروحوا الدوسيات خوتي، دوك نوروهم ومن بعد نهضروا. ה-15 גלויים לעין, ברורים לכולם. Hep barışa hizmet vermiş olan ecdadımızın torunları olarak תמיד תרמו לשלום, ואנחנו כנכדים של אבותינו שתמיד תרמו לשלום, biz de şimdi bir tarihi görev için yine buradayız. נמצאים כאן שוב לטובת מטרה היסטורית. Temennim odur ki bunda başarılı olur. ואני מייחל שנצליח גם موش בכך. الخطرة الاولى خوتي اللي راح تما، شوفوا وين راح، شوف هذا التبرير، التبرير في حد ذاته، هذا هو التبرير، هذا التبرير. امير المؤمنين اللي بغيتوا تردوا امير المؤمنين خليف. هنا يا عزيزي المواطن اللي ما على بالكش وين راه، هنا راه في البلاصة وين يقدسوا la Shoah، نعم la Shoah المزعومة اللي تحبوا من بعد نعطوكم ندخلوا في التفاصيل تاعها ثاني، ماهوش مشكل، نخصصوا لها ان شاء الله live ثاني parce que في عندنا ما نهضروا فيها ثاني. La Shoah هي زعما soi-disant مقتل 6 ملايين يهودي من طرف هتلر، alors que هذه كلشي خرطي، فاهم؟ خرطي تاع الصهاينة داروه اليهود، وبالادله، والناس كذبت، وحتى الناس اللي كانوا يهود وداروا كتب عليها وقال لك بلي غير الخرطي وما كاش منها الى اخره. ولكن التبرير يجيك من عند هذا الخردوغان تاعك، شوف راه يترحم عليهم. هذه اسرائيليين دايرينها الكيان الصهيوني خاوتي، داير ديك بلاصه تاع soumission، فاهم؟ الرئيس اللي يدوه تماك يروح ينبطح تما، معناتها راه معاهم. دوك نروحوا للخردوغان تاعك. فوتوشوب، قال لك فوتوشوب، باش دائما نبقاو في عقلية فوتوشوب. ها هو هذا خردوغان نهار اللي دابز مع نتنياهو، ناس بزاف حسبت باللي اللي دابز معاه على جال فلسطين، ومن بعد ندخلوا في التفاصيل بالدليل صوت وصوره، تفهم علاش دابز معاه. باللي كيما كنا نقول لكم خاوتي، ما فتحناش هذا الملف على باطل بكري، خطوة من الطائفة باش تفهم باللي ما كاش، ما تديكش هذه العقلية تاع الطائفه، parce que حتى خردوغان تاعك يستعملك انت وحكام واحد اخرين يستعملوا طائفات لمصلحتهم الشخصية والسياسه. عينا نفهموا بالناس باللي السياسة مصالح، ما كانش خويا وما كانش بلاد حبيبتي وما كانش صديقي، صديق اليوم يقدر يكون عدو الغد في قضية واحدة اخرى. وفي نفس الوقت خاوتي، في نفس الوقت اليوم راك صديق مع فلان في قضية في بلاصة فلانيه، وعادوك en même temps نفس الشخص عادوك في بلاصة واحدة اخرى، parce que المصالح تاعكم تختلف. وراكم تشوفوا فيها خاوتي déjà اليوم ما بين فرشيطه وجماعه الفيس، الاخوان المفلسين، خاوه خاوه لمدة سنتين، جا البرلمان دروك الدبزه بيناتهم الذبيح. تبع places that there may be news coming. One is Israel. Because ها هو يهضر على العلاقات الطيبة والسماح ما بينه هو وبين نتنياهو، فاهم؟ يدير لكم شوية ال buzz، دابزو يتكلاشاو كاع، دوك من بعد تفهموا. دوك انا رايحين بالفيديو الصوت والصورة تفهم علاش كانوا مدابزين، ما كان لا فلسطين مساكين لا والو، مصالح شخصية تاع بلدانهم. President Obama and Prime Minister Netanyahu, there was an apology to you on the telephone. There have been negotiations about compensation and other things. Where does that stand, and what is necessary to see a full relationship and exchange of ambassadors? Önce ben tabii bu soru sebebiyle اه خردوغان يشكر، bon نترجم شوية لخاوتنا اللي ما يفهموش الانجليزيه. قال لك ترجم، راه يهضر على صديقه اوباما اللي دار الصلح ما بينه بين نتنياهو، فهم؟ teşekkür ediyorum. First of all, I thank you for this question. O gayretleri sebebiyle çok teşekkür ederim. I would like to thank President Obama, my friend, for his efforts in this respect, because that was a step that was possible through his efforts. The apology on the phone by Prime Minister Netanyahu was as a result of President Obama's efforts. There is the issue of compensation here, and we have come to an هذه باش agreement. تفهم نهائيا باللي ماشي فوتوشوب. دوك هاد الدبزه خاوتي، عبيد الخردوغان يردها لك باللي قدبوا الفيديو تاعه تاع نهار اللي كلاشا دابز مع اردوغان مع نتنياهو، ويقول لك باللي دابز معاه معناتها يكره اليهود وضد اسرائيل ومع فلسطين الى اخره. هذا الحيوان خردوغاني هذا يتاجر بالمصالح كما حب هذه الخطره، وراكم عايشين عشتوا هذه الخطره، ما عندناش بزاف، حب يتاجر بالملف تاع الذاكرة ما بين حنا وفرنسا، حتى خرجت له la réponse من عند الجزائريين. كنا احنا الاول ثاني هضرنا نفس الشيء، قلنا باللي ما تدخلش روحك بيني بين فرنسا، ما تدخلش روحك تاعك. هذا يحوس يتاجر بقضايا اخرى، هذا ما كان لمصلحته الشخصيه. قال عنده مشكل مع كان عنده ذاك الوقت ومازال عنده مشكل مع اسرائيل، مش فلسطين، خاطي كاع عنده مشكل. دوك تفهموا شوالا، ولكن من يكون الخصم تاعه فلان يروح يحوس له الدواسه تاعه، يضرب على ذاك ال dossier بالعاني. هذه هي السياسة خاوتي. دوك نروحوا خاوتي سوريا، اسباب سوريا، هاي هاودي الاسباب الرئيسية لخراب سوريا الشقيقه، تبع مليح. Syrie occupe au Proche-Orient une situation unique au croisement de plusieurs gisements d'hydrocarbures. En 2009, à l'occasion d'un forum en Turquie, le président syrien dévoile la stratégie des quatre mers. ها ولا بشار الاسد من كان عاد محبوب في تركيا، فاهم؟ كان normal خاوه خاوه في تركيا، تبعوا مليح. La Syrie se rêve incontournable sur le marché de l'énergie. Nous faisons le lien entre la Méditerranée, la mer Caspienne, la mer Noire et le Golfe. Quand nous connectons ces quatre mers, nous ne sommes pas seulement importants au Moyen-Orient, nous devenons le centre du monde. La stratégie syrienne est de devenir un centre de transit pour le gaz et le pétrole de toute la région. Donc, nous Des pays qui pourraient être intéressés. Des gaziers de Nord المخطط propose de lancer un gazoduc. كانوا كاينين مشروعا، نبسطوا الامور، كانوا كاينين deux projets تاع تيويات. انا نبسطوا الامور، تيويات تاع الغاز والبترول باش يفوتوا من ايران ويروحوا حتى لاوروبا. واحد اخر يقلع من قطر ويفوت على تركيا. واحد فيهم مشروع يفوت على تركيا، الاخر ما يفوتش على تركيا. تبعوا مليح دوك تشوفوا انا في الخريطه تفهم. Partant de son immense champ gazier de North المشروع الاول il traverserait l'Arabie Saoudite, la Jordanie et la Syrie pour aller en Turquie alimenter le Maroc. المشروع الاول يقلع من قطر، يفوت على السعوديه، الاردن، يروح لسوريا، من سوريا يفوت للترك، والترك تسري به لاوروبا. هذا المشروع الاول. Marché européen. Mais à la même période, un autre projet de gazoduc est envisagé avec l'Iran. L'Islamic Gas Pipeline. جا مشروع ثاني خاوتي موازي ليه، مشروع tuyau واحد اخر يفوت من ايران. Partirait de l'Iran pour traverser l'Irak. العراق، سوريا، ويروح لاوروبا مباشره. Accéder à la mer en Syrie. À la clé, l'exportation de gaz vers l'Europe à partir du littoral syrien. هنا خاوتي ما دابزو لا على الدين، لا على الطائفه، لا على كذا، لا والو، مصالح، دراهم، parce que البلاد اللي تفوت عليها tuyau تاع ال gazoduc هذاك ولا l'oléoduc تخلطوا خلص دراهم على العام، وهي خالصه دراهم. يا قلنا مصالح راس اللوح، يا اللي تموت ضحيه تاع فكر بايعينها لك باش يخدموا بك. تبع. En juillet 2011. هنا بشار الاسد كان normal، كان محبوب عند كاع العالم، normal عادي. خلينا، كاين اللي يكون يقول لك ديكتاتور، الله يسهل عليه في بلاده، دبر راسه. احنا ما ندخلوش روحنا في هذه سياسه الجزائريين، ما ندخلوش روحنا في الشان الداخلي تاع دول اخرى. ولكن المجتمع الدولي، هادو الناس، هادو الرؤساء، كان عندهم normal، بشار الاسد normal. راك شفتوه غير دروك كان في تركيا. Damas choisit ce projet et signe avec Téhéran. Un choix qui change la donne régionale. بشار الاسد اختار المشروع الزاوج خاوتي، اختار المشروع الزاوج اللي يفوت على ايران وما يفوتش على تركيا. L'Islamic Gas Pipeline va permettre d'exporter le gaz iranien sans avoir à passer par la Turquie. Au grand dam des autorités turques. الترك يتباكون، المصروف راح، تمام. En faisant des pipelines qui allaient passer par la Syrie sans passer par la Turquie, il est évident que ça pénalisait la Turquie. Ça change complètement les règles du jeu, ne serait-ce qu'au niveau économique. Et quand vous avez par exemple un pipe qui passe chez vous, vous touchez de l'argent. Donc ça rapporte de l'argent. الدراهم دراهم شي طائفه، دراهم البهلوان. Si la Turquie s'estime logiquement lésée, selon Alain Juillet, d'autres pays voient carrément rouge. ها اللي غضبوا عليه. L'Arabie Saoudite et le Qatar prennent très mal l'idée d'un pipeline qui pourrait aller depuis l'Iran jusqu'à la Méditerranée et qui pourrait donc concurrencer leur livraison de pétrole. Ils vont dire, mais dans le fond, le problème, c'est Bachar, donc il faut renverser Bachar. ها كيفاش خاوتي، في نفس الوقت في 2011، هادو كانت الشيء كامل صرا في 2011، في نفس الوقت comme par hasard هكا بالسحر ناضوا له معارضين، خرجوا معارضين مسلحين وانتفاضه ولاعبينها بلي سوريين كاع الى اخره. نعم، من نهار الغدوه كان normal، ما كان والو. من نهار الغدوه خاوتي رفض المشروع، ناضوا له هادو كمامير الشر اللي من بعد ولاو داعش. Coïncidence ou pas, c'est à partir de l'été 2011, après le choix du pipeline iranien, que la rébellion syrienne voit l'aide étrangère s'accroître. Elle monte en puissance et les combats s'intensifient. À se demander pour certains si la guerre en Syrie n'est pas aussi une guerre de l'énergie. Quand on voit aujourd'hui les alliances entre ceux qui وها المشكل خاوتي اللي بينه بين كسمو نتنياهو، ما هو لا فلسطين لا والو. ها المشكل اللي كاين في بينه بين فلسطين نفسه اللي كاين بينه بين هاد المشكله، القضيه تاع ليبيا اللي كتفهموا هاد الصوالح، تفهموا بزاف الامور. المشكل تاع الغاز وتاع البترول وهاد الصوالح، هذا ما كان كاين découverte، لقاو باللي كاين بترول في بلاصه في اسرائيل، في الكيان الصهيوني. Il y aurait bien du نقول كيان صهيوني parce que هما اللي مستعمرين ديك البلاصه بالذات تاع الجولان، ما راهيش في يد المسلمين ولا العرب، معناتها راهي تحت السيطره تاع نتنياهو. صرا un problème بينه بين خردوغان على هاد التبهليل، تبعوا مليح. Pétrole en quantité significative, reste à savoir s'il est exploitable. En cas de réponse positive, le cocktail peut devenir explosif. Any talk about the contested areas of Toute Israel discussion sur les frontières contentieuses d'Israël is a big topic. est un gros sujet. The compte tenu de l'instabilité chronique de la région. Mais le point principal, c'est que cela ne deviendra pas un problème tant qu'ils ne trouvent pas de réserves importantes là-bas. S'ils trouvent beaucoup de pétrole, cela veut dire d'énormes revenus. Et là, on peut s'attendre à une aggravation du conflit. Thank you for this opportunity. هذا soi-disant عادوه، وها هو اللي دار بهم بيناتهم الصلح. En novembre 2015, selon le quotidien Haaretz, Benjamin Netanyahu aurait testé Barack Obama sur un possible redécoupage des frontières de la région. Redécoupage des frontières de la région، معناتها عاود تقسيم البلدان هذوك، تفكيكهم، معناتها نديروا حدود واحده اخرى. باش شكون المستفيد؟ اسرائيل كامل، كيان صهيوني. دوك نروحوا للخردوغان تاعك، كيفاش تشوف خاوه خاوه مع هذا الحيوان و en même temps خاوه خاوه مع داعش، راك فاهم؟ باش تشوف بلي خردوغان وداعش خاوه خاوه. Le chaos syrien permettant de penser différemment l'avenir du Golan, dont l'annexion par Israël n'a jamais été reconnue par les États-Unis et la communauté internationale. À cause du gaz ou du pétrole, une bonne partie des acteurs engagés dans le conflit syrien ont donc des intérêts économiques et stratégiques à défendre. قال لك كاع بلي المتدخلين في الحرب تاع سوريا، دوك نهضروا عليهم، عندهم مصالح تاع طاقه وتاع دراهم وتاع مصالح. هذا ما كان كاش حاجه اخرى، كان لا الدين لا والو. الدين هذاك يستغباو به البهاليل اللي يروح يحارب في داعش. ومن بعد نوري لكم des vidéos تاع شكون هما محاربين داعش. الا انت اليوم حاسب بلي هذوك كانوا يدافعوا على الاسلام، تفهم بلي هذوك متبرجين، فيهم المتبرجين والمتبرجات تاع l'Europe، اللي كانوا في اوروبا يبيعوا الكيف ومنا كاع راحوا يجاهدوا تماك parce que يخلصوا غايه وانتهى. هذا ما كان. واللي كان هارب في فرنسا، كان هارب من العداله، وكاع راحوا لسوريا، recrutاوهم تماك، وناس عملاء الامريكان، عملاء فرنسا. دوك نهضروا على الامور. Pour le plus grand malheur de la population civile syrienne. هذه فيما يخص هذا البدايه تاع المشكله. ها هو الاخر تاعك، خاطش المشكل خاوتي راني نشوف واحد التناقضات كبار بزاف. يخرج لك عبيد خردوغان في المسيرات في الجزائر ولا في باريس يقول لك مدنيه ماشي عسكريه. هو ثانيه خردوغان يقول لك مدنيه ماشي عسكريه. دوك نشوفوا واش هذا خردوغان عسكري بالمنطق تاعكم تاع عسكري ولا مدني، راك فاهم؟ خاطش هو مدني، بصح دوك نشوفوا الاعمال تاعه، الافعال تاعه، واش رايحه للديمقراطيه والحب والمساواه والعصافير تزقزق ولا رايح tyran، رايح ديكتاتور. تبعوا مليح، هذا سؤال بسيط طرحوه الخردوغان، واحد الصحفي طرحها له، اسمع كي فقد الاعصاب تاعه، اسمع. Tu es journaliste, tu devrais le savoir, tu devrais aussi poser des questions là-dessus, insister là-dessus. Pourquoi est-ce que tu ne poses pas des questions là-dessus? Bonjour, Laurent Richard. قبل ما نوريكم هذا المقطع نوريكم القضيه تاعها. القضيه تاعها هاي، خردوغان حكموه في flagrant délit يسلح في داعش. كان كاين خوتي، هايدي سوريا، الناس اللي ما تعرفش، هايدي سوريا مسكينه اللي بغاو يقسموها، هاي الترك. داعش خوتي متفيق، داعش كاين اللي حاسبها بلي حركه اسلاميه ولا تاع الاسلام، ولا ما عندها حتى علاقه مع الاسلام كاع. وللاسف هذا التيار هذا الفكري هذا تاع الدواعش وتاع خردوغان والاخوان المفلسين الى اخره، حاسبين روحهم راهم يقدوا. انا نحكي على الناس البسطاء فيها، خلينا من اللي يحكموا فيهم واللي قروا، هذوك شواطين على بالهم شنو راهم يديروا. الناس هذوك اللي مطفره فيهم حاسب اللي راه يقضي والاسلام والخروط، وهذا كاع ما كاش منه. هادو خاوتي دائما نفس السيناريوهات يتعاودوا، امريكان وصهاينه يكريو هاد المنظمات، يدعموهم باش يقضوا صوالحهم ويخدموا بهم عقليه الغول، فاهم؟ يدمر لك داعش في سوريا، من بعد يعاود يقول لك بلي كاين داعش في سوريا، روح نصدم لسوريا الى اخره، لتفكيك البلدان وخدمه مصالحهم ويدعموهم اصلا، وهما كريوهم. كاين des vidéos تاع هيلاري كلينتون وين قالت لهم بلي حنا كرينا هذوك المجاهدين، حنا كرينا ورانا حاصلين معاهم اليوم. سوريا خوتي داعش من بعد ما تعرفوا القصه، ما غاديش نعاود لكم كامل القصه. من بعد ما خرج من العراق ومن راح يحطم سوريا. داعش نشط لمده سنوات طويله في سوريا بلا ما ي déranger حتى واحد. كانوا soi-disant ورسميا. الامريكان وفرنسا والقور والكفار قعدوا كيما داروا يحاربوا في داعش في سوريا بلا ما يضروها. تفهموا باللي لمدة سنوات طويلة والامريكان فرنسا هادو كاع راهم يحاربوا في داعش في سوريا بلا ما يضروها، وداعش في ذاك الوقت كانت غير تزيد تكبر وتتطور وتزيد تديبلاصا وتزيد تحتل مناطق جديدة في كاع الناحية هذيك. حتى جا واحد الراجل الا تفهم يا بهلول باللي غير هو اللي حبس لكم، حبس الحرب تماك. فرنسا والامريكان الى اخره هما يدعموا في داعش ويقول لك رانا نبومباردو في داعش، ما كانوش يبومباردو داعش، كانوا يبومباردو الجماعة الاخرى تاع الحكومة السورية ولاعبينها لنا مسرحية. في كل حرب خاوتي داعش ولا ماشي داعش، داعش يتعتني جيش منظم الى اخره في قيادات بلا دراهم ما يخدمش. وحتى الجنود تاع هذوك soi-disant جنود الله وكذا والخرطي هذاك يخدموا بالدراهم، يدوا ب 600,000 اورو 60,000 اورو البسيط هذاك يولي يدي حتى 600,000 اورو. من بعد نوريكم les vidéos تاعهم، خاصة الزماقره هذوك اللي كانوا يروحوا من فرنسا الى اخره، مجندينهم بالدراهم. معناتها كي تقلع عليه الدراهم ما كان لا جهاد لا قال الله لا والو، كلشي يحبس. لمدة سنوات داعش تترعرع تماك normal، حتى اللي دخلت الروس. كي دخلت الروس باش بدات خاوتي باضعاف داعش، بداتهم بتحطيم الكوامن اللي كانوا يدوا البترول من هذه الناحية من سوريا، ومن يدوا البترول والغاز تاع البلاصة تاع العراق وتاع سوريا، ويفوتوهم على الترك ويروحوا يبيعوهم اوروبا. لمدة سنوات داروا ملايير دولارات غير من هذه، يدوا البترول من العراق ومن سوريا ويروحوا يبيعوه في الترك ويفوتوه لاوروبا برعاية الامريكان وفرنسا وتل ابيب الى اخره. نهار دخلت روحها الحاجة الاولى اللي داروها خاوتي ضربوا الكوامن. دوك نوريهم لكم الكوامن في les vidéos الى بالصوت والصورة، تفهموا باللي الحاجة الاولى اللي دارها قلع لهم دراهم، قلع ال financement. وهذيك جزء كبير من الدعم المادي اللي كان عند داعش هما دوك الكوامن، parce que كانوا يبيعوا البترول. اما دوك خاوتي فيديو نبداوها بالاول تبع. مي 2016. Dans quelques secondes, un journaliste turc va se faire tirer dessus. هذه الديمقراطية الاردوغانيه، تبع مليح الديمقراطية الاردوغانيه لك تقول لي انت مدنية ماشي عسكرية. تبع. Devant le palais de justice, les reporters commentent le procès. Quand soudain. هذا journaliste خاوتي، journaliste صحفي تركي فضح واحد القضية تماك اللي غادي نوريها لكم دروك تاع الكوامن اللي قلت لكم عليهم. شوفوا واش صرا له. Geçtiğimiz saatlerde ara verildi. Şu anda bir müdahale var Can Dündar'a. Silah çıkardı birisi. هذا تبع. Can Dündar, cravate et cheveux gris, vient de sortir du tribunal. Une autre caméra a enregistré la scène. Can Dündar, cravate et cheveux gris, vient de sortir du tribunal. Une autre caméra a enregistré la scène. شوف الديمقراطية الإردوغانية تاعك، المدنية ماشي عسكرية. Journaliste esquive et s'en sort sain et sauf, panique devant le tribunal. Son épouse et un député tentent de maîtriser l'individu. Can Dündar s'enfuit protégé par un ami. L'homme, cerné par des policiers en civil, finit par lâcher son arme. هيا في ميزك انت مدنية ماشي عسكرية وكاع العدالة والحرية وانتم راكم المبادئ تاعكم تاع الخرطي هادو. هاد السيد محاولة قتل على المباشر شحال عطاوه حبس؟ هيا نطرح لكم سؤالين، خليكم دقيقة باه تجاوبوا. شحال عطاوه حبس خاوتي؟ راكم شفتوها هذه جريمة مفيلميه، ما كان زعما تجيب قاضي سنة اولى يحكم عليه باين، parce que كلشي preuves à l'appui. 5 شهور حبس عمد تحسب قارو صلا، 5 شهور حبس parce que خدام عند خردوغان. 6 mois plus tard, nous retrouvons à Paris celui qui a échappé au en exil en Allemagne. Le souvenir de cette journée de mai 2016 est ancré à jamais dans sa هذا السيد، هذا ال journaliste، هذه القضية اللي فضحها وصوروها هنا. كوامن تاع المخابرات الخردوغانيه اللي كانت دعم داعش بالاسلحة، وهما يعاودوا يدخلوا كوامن تاع بترول، فاهم؟ La scène se déroule à l'hiver 2014, à quelques kilomètres d'un poste frontière syrien, à l'époque contrôlé par des groupes islamistes armés. الكوامن في الحدود التركية. Sur une aire d'autoroute, des gendarmes interceptent un convoi composé de 3 camions et de 2 voitures. Une caméra de surveillance enregistre la scène. وهنا يا بردوع، هنا ما عندك ما تهدر، هادو les gendarmes الدرك الوطني تاع تركيا هما حبسوا الكوامن شخصيا، هما بداتهم service contre service، فاهم؟ هنا الدرك الوطني تاع تركيا حكموا هاد الكوامن داخلين من سوريا. تبع. Apposé sur l'image, le logo du journal Cumhuriyet. Caméra au point, certains gendarmes filment également l'arrestation. À peine les véhicules immobilisés, les militaires demandent au chauffeur de descendre. Mais étonnamment, l'homme ici en noir refuse de sortir de sa cabine. مول الشوفور تاع كاميون ما بغاش يهود، ما بغاش يطبق الدرك الوطني، علاه؟ parce que هو تاني عسكري. L'atmosphère est tendue. Ce chauffeur qui refuse de se rendre affirme travailler pour les services secrets. مخابرات تركيا. Au même moment, à l'arrière du camion, d'autres membres des services secrets turcs sont plaqués au sol. Les gendarmes ont du mal à leur passer les menottes. La confusion est totale. À un point, les militaires finissent par les maîtriser. Vont vite découvrir ce que transportent ces camions. Officiellement, il s'agirait de matériel humanitaire. Mais en réalité, sous une première couche de médicaments, les gendarmes locaux découvrent stupéfaits plusieurs milliers d'obus de mortier. سلاح خوتي. آمن كان يدعم في داعش. Pour le journaliste turc, cette bande vidéo est un scoop. La pièce manquante d'une longue enquête. وعلى خردوغان بغى يقتل هذاك الجورناليست. I said before. La preuve. Vous savez, à l'époque, c'était pas vraiment secret. On savait que les services secrets turcs fournissaient des armes en Syrie. Et c'est la première fois. قال لك عماد وفرنسا خاوة كما بكري، ما يلقاش وين يحطك كاع، ما يلقاش وين يحطك، خاطر عنده هادو عندهم محدودين، هادو اتباع فلان واتباع الامير الفلاني واتباع الرئيس الفلاني، خيانة لوطنهم، فاهم؟ كون جاو يضربوا على الجزائر كما يضربوا اليوم على بلدان واحدة اخرى، ايران، وعندنا بزاف طوائف، كل بلاد عندنا طائفة فيها تاعها. هنا لو كان جيتوا تبغوا بلادكم كما راكم تبغوا تركيا وخردوغان والكباب يا الحمير، كون بلادنا رانا حنا واحد من الناس، انا عمري ولا بنت، فاهم؟ parce que نقول في دارنا نقول بلادي راهي في الامان، parce que لا غالب نتوما هما الخماج اللي مهدين بلادكم من الداخل بلا ما تعرفوا. كي انت كي الفرشيطي كي الحركي تاع بكري كيف كيف، مخلي بلاد تعاير خوك الجزائري على جال تركيا يا الحمار اللي ما سامعينش بك اصلا كاع، ويشوفوا فيك انت عبيد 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 البارح وعبيد اليوم، parce que نتوما محتلين، فاهم؟ عندنا الطائفة الاستعمار الفرنسي والغربي الى اخره، وانتم ثاني تما راكم غير تختاروا شكون يحكم فيكم، هذا ما كان. نكملوا خاوتي، ما نديروش على هاد الحمير هادو. ها ولا خردوغان من طرح له خردوغان تاعك، هذا هو الداهيه تاعك العبقري، الحاجة الواعره، الطيارة، مش عارف امير المؤمنين، مش عارف الخلافة، مش عارف شكون الخرطي تاعكم، انا ما نامنش به. اسمع كي طرحوا له السؤال الصحافة. France 2. Monsieur le Président Erdogan, la France. وريح ريح دوك نحمي لك ودنيك مليح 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 مليح، غير ريح، parce que غادي تدي الدليل باللي كاين شي هذا كاين منه من عند الدولة التركية. تستعرف معناتها انت تبقى شكام، تبقى بياع، والبياع هذا هو جزاؤه، بياع الفرشيطه ولا بياع فرنسا ولا بياع حاجة اخرى، يبقى بياع يربح غير العيب، فاهم؟ انت دروك تدافع تتهجم على خوك الجزائري اللي malgré tout يبغيك ما يفوتكش، كيما نقولوا نعضك وانا مدغيك. رايح في طريق غلطه ونحوسوا نردوك للطريق. ولكن تربح العيب مع خوك الجزائري، في اخر المطاف تركيا تستعرف بالجرائم تاعها وتقول لك واه كاينه من هادشي اللي راه يوري في عماد دروك، وانت تولي كالحمار رابح العيب. راك فاهم؟ معناتها اسكت، ما تقلقش، خلي الفيديو تكمل، ال live يكمل، ومن بعد حكم يا المخ الخاوي. Peuvent-elles décemment vous faire confiance en matière de lutte contre le terrorisme? واحد قال لك شبعوا كاشير، لا شبعوني كباب، تركيا يسربوا الكباب. 7 ans après le début du conflit en Syrie, regrettez-vous avoir fourni autant d'armes, autant de munitions aux groupes combattants islamistes et d'avoir laissé passer autant de djihadistes en Syrie, en route vers la Syrie, par votre pays, la Turquie? هذا قال طرح له السؤال خوتي، قال له راك تمد في السلاح لداعش وتخلي اللي سماوهم مجاهدين هذوك الكفار الارهابيين تخليهم يروحوا لسوريا. وين كانوا يروحوا خاوتي؟ سؤال واحد اخر، داعش مين كانوا يروحوا؟ خاصة الدواعش اللي كانوا يجوا من اوروبا، وين منين كانوا يفوتوا؟ كانوا يروحوا لتركيا، من تركيا يدخلوا لسوريا، لا ويروحوا للعراق الى اخره. كانوا يفوتوا على وقيل على قنبيطه، انا في وهران عبر كم تعقلنا علينا. De la même façon, au regard du risque qui nous préoccupe tous aujourd'hui, le retour des djihadistes sur le sol européen et en France, entre autres, avez-vous, oui ou non, comme des informations nous sont parvenues, fait libérer des membres de Daesh en échange de la libération du personnel turc du consulat turc de Mossoul, dont des ressortissants européens? Avez-vous des nouvelles de ces djihadistes français, anglais, autrichiens, allemands? Savez-vous ce qu'ils sont devenus? Et avez-vous partagé ces informations avec les services français? Monsieur le Président de la République française, la France peut-elle faire confiance en votre partenaire turc, considérant le double jeu mené par la Turquie en Syrie pendant de longues années? Double jeu, double jeu، فترك تلعب هاك وهاك، من بكري تلعب هاك وهاك، parce que تشبه لكم نتوما ولادها، فاهم؟ تشبه لولاد الترك، دوك نوري لك علاه. Et de son soutien à certains groupes armés salafistes en Syrie. Merci. شوف تفرج هذا المقطع هذا وتألم، فاهم؟ خردوغان تاعك يفقد الاعصاب، déjà اصلا ما ولاش يقدر ال journaliste، قال له انت شغل l'a tutoyé بلاص ما يفوي، راح القدر، خردوغان راح القدر direct. Sorunuzu anlamadım. Suriye. J'ai pas compris votre sourire. Qui c'est qui a envoyé des armes en Syrie? Suriye'ye kim silah gönderdi? Qui a envoyé des armes en Syrie? Il y a les camions de vos services de renseignement, les services du MIT, qui ont été interceptés en 2014, en décembre 2013 et janvier 2014 sur un poste frontière. وهنا شوفوا خوتي، هذا اللي غادي ينطق هذروك قال له باللي journaliste نترجم لخاوتنا، قال له باللي يا ودي المخابرات تاعك الكوامن شفناهم صاي كدا من والدرك الوطني تاعك هو اللي حبسهم، ماشي قال زعما انا خرطو ولا. هنا وتحول اردوغان الى المازدا ولا زيطوط، كي تهضر معاه ولا تضره بالدليل يقول لك عبله، انتوما عبله، انتوما عنتر، انتوما نفس الشيء تبع. Et à l'intérieur desquels on retrouvait des mortiers. Ces images ont été filmées, mais ont été immédiatement censurées. Sen şimdi FETÖ ağzıyla konuşuyorsun. Toi, tu parles avec leurs mêmes arguments. Je parle comme un journaliste français. السينيال خوتي راه من دروسي، كترونا partage خوتي، مازال باقي الصحة راجي، كترو partage خوتي، كي يبداو يتألموا يبدا ال signal. Non, pas comme un journaliste. Tu parles exactement comme un membre du FETÖ. Pourquoi? Parce que ceux qui ont fait cette opération, c'était les procureurs qui étaient liés au FETÖ. Aujourd'hui, ils sont sous état d'arrestation. Ils sont en prison, les gens qui ont fait cette opération. مدنية ماشي عسكرية خاوتي، الانقلاب اللي داره هو وخروده وكوره وكاع، ماذا نتيجة عنه؟ الموتى مش عارف شحال، وقيلا 600 ولا 300 ولا مش عارف شحال، واكثر من 3000 واحد دخلوا الحبس. المعارضين تاعه كاع نيطوايهم direct، فاهم؟ دار contrôle alt supprimer، قلع عليا جدول ليهم complet، فاهم؟ راهم يخرجوا اليوم يقول لك مدنيه ماشي عسكريه، هو يعبد في هذا السفاح هذا. Écoutez, les organisations de renseignement ne peuvent pas. Ils ont des droits et ils ont des devoirs de transporter des armes d'un côté de l'autre selon les lois. Tu me poses cette question, mais les États-Unis ont envoyé 4000 camions d'armes en Syrie. Pourquoi est-ce que tu ne me poses pas cette question? ايوا بدا يحصل في الامريكان، ها الكوامنز ما كاينه منها، الامريكان بعث الكوامن كدا منا بدا يحصل، دوك تشوف تدي الاعتراف من صاي من بعد نفتحوا كاع وخرجت الفيديو الى اخره. ما لقاو عليها وين نستعرفوا تبعوا. 4000 camions d'armes ont été journaliste, tu devrais le savoir, tu devrais aussi poser des questions là-dessus, insister là-dessus. Pourquoi est-ce que tu ne poses pas des questions là-dessus? 4000 camions d'armes ont été envoyés par les États-Unis. Tu غير tu فاهم غير tu صاير راح القدر وفقد الاعصاب خرطوا كاع. هما هذو الكوامل اللي قلنا جاو الرجال حطموهم هما الاولى، ودوك شوفوا روسيا دارت. هما الكوامن كانوا محسوسين يفوتوا السلاح من سوريا، من عند خردوغان يدوهم لسوريا والعراق، من تما كيروحوا يهودوا العراق. و en même temps الكوامن تاع البترول يطلعوا من العراق يفوتوا على سوريا ويروحوا للخردوغان ويروحوا لاوروبا. هنا الروس هي اللي طيحتهم. دوك نروحوا خاوتي نزيدو نقدموا. هاي دي الماريكان خاوتي من دخلت في هذاك النزاع سنين وسنين، فرنسا وتركيا وامريكان كاع يحاربون في داعش في سوريا والعراق، وداعش يترعرع. انا هذه ما فهمتهاش، 5 سنين وانا ما فاهمهاش. 5 سنين هما يبومباردو فيهم وهما غيزيدوا يكبروا ويزيانوا ويربوا في اللحم. دخلت الروس في نهار في façon de parler، دخلت الروس ضربه واحدة داعش بدات تشتت حتى اللي كملت. تبع. Nouvelle salve de frappes aériennes russes en Syrie. Le ministère russe de la Défense a confirmé ce jeudi que de nouveaux raids avaient eu lieu la nuit dernière dans les provinces d'Idleb, Hama et Homs. Mais coup de théâtre, les États-Unis, via le sénateur John McCain, affirment que ce sont qui ont été frappés par les raids russes. علاش كتضرب الروس في سوريا؟ كتضرب عملاء السيا. خاوه خاوه مع اردوغان اللي يديروا غادي يفضحهم لك، غادي يدوروا عليهم. تبعوا. À plusieurs reprises. Alors, provocation, bavure. Une source de sécurité syrienne a de son côté affirmé que 4 avions russes avaient bien pris pour cible des bases de Jaïch al-Fatah, l'armée de la conquête, l'un des plus importants groupes rebelles qui regroupe le Front al-Nosra, la branche syrienne d'Al-Qaïda et d'autres groupes islamistes. L'opposition syrienne a déclaré... شكون اللي دعرهم خاوتي؟ بوتين خرج فيهم خرجه مجهده كاع. مين ضرب لهم خاوتي الكوامن تاع اللي كانت تسترزق بهم اردوغان كان يسترزق بهم؟ لا تعقلوا جات هذه القضية. دائما في دولة مدنية ماشي عسكرية والكباب. Un homme qui surgit et qui tire alors que l'ambassadeur russe expo photo à Ankara. Andrei Karlov, 62 ans, en poste dans la capitale turque depuis 2013, est tué par cet homme qui hurle en arabe et en turc: N'oubliez pas la Syrie, n'oubliez pas Alep. مين قطعوا لهم المصروف خاوتي في سوريا؟ جاو الرواسه قطعوا المصروف الامريكان وكاع الناس هذه تركيا وكاع. على المباشر هنا ثاني شرطي تركي يقتل لا تعقلوا عليها. المدنية. Dintash, 22 ans, s'est aussi présenté comme un djihadiste. Il a pu s'inviter sans problème dans la manifestation. Il est policier à Ankara, membre des forces anti-émeutes. Il est abattu par la police peu après. وقاعد يقول الله أكبر ولا ما تنساوش تركيا ما تنساوش سوريا، فاهم؟ 3 personnes blessées dans l'attentat. وقتلوها ما قاعد حي باش ما يهدرش. Ont été hospitalisées. Les États-Unis, l'Union européenne ont condamné l'attaque contre le diplomate russe en Turquie. Le maire d'Ankara a déclaré que cette attaque ruinait les relations russo-turques. يا مات من موراها ثاني صارت الحادثة تاع الطيارة، وين الطيارة تاع الروس ثاني طيحوها تراكا وقال لك بلي غلطنا الى اخره. بداو parce que درهم بوتين. دروك انا عندي سؤال خوتي باغي نطرحه لهادو اتباع خردوغان واتباع الطائفات الاخرين ثانية كاع كيف كيف. السؤال مطروح لكم كاع، وحتى الفرشيطه مع فرنسا واتباع فرنسا وكاع. غدوه في حاله ما، هذا هو السؤال اللي لازم تطرحوه، ما تروحوش معاهم بزاف. غدوه في حاله ما الجزائر دخلت في حرب مع تركيا، انت جاري يا الحيوان. السؤال يبقى مطروح خوتي باش تفهموا باللي هذه التبعية لدول اخرى وطياره طائفة اخرى ولا ما تدينا غير للهلاك. La preuve اليوم انا على بها دخلت باش ندير هذا ال live صغير اليوم parce que شفت جزائري يتهاجم على دول خارجية، وهذا الشيء اللي حذرت منه هذه شحال، هذه 5 شهور 6 شهور، وديت العيب مع كاع الناس، وندي العيب مع كاع الناس على مصلحة بلادي، وكنا نقول لكم الجزائر وفقط. ها اليوم راكم تعيشوا فيها ومازال الشيء اللي راه جايكم بعيد شر. ما نتمناوهش ولكن راه جاي، لا غالب ما نقدروش نيفيتوه، راح يزيد يبين لكم هاد الطوائف والخطر تاعها في الجزائر. عليها كي كنا واحد الايامات نهضروا ثاني على بعض الملفات يقول لك لا لا حكينا على الجزائر ما تهمنيش، عندها مرتبطة مباشرة مع الجزائر، parce que عندك هنا لا غالب عندك طائفة تاع خردوغان، عندك طائفة تاع ايران، عندك طائفة تاع فلان وتاع فلان. واش رابح انت وغدوه على من غادي تيري؟ نعم في حرب ما بين الجزائر وتركيا ولا الجزائر ودولة من هادو الدول تاع اللي كنت دايرين لهم شان، على من غادي تيري انت؟ ونفس السؤال نعاود نطرحوه في en temps de paix، في وقت السلام. انت غدوه في ادارة في تولي تسير مشاريع ومنا وكذا وصالح، شكون غادي تخدم؟ مصالح من؟ مصالح بلادك ولا مصالح الدولة اللي تابع لها انت فكرين؟ ها المشكل وين راه؟ هذه صراحة كيما جماعة المدنية ماشي عسكرية، بغيت نزيد لكم هذا السؤال. جماعة franco-berbéristes اللي راهم يروحوا place de la République وينادي مدنية ماشي عسكرية ويقدس النظام الفرنسي ويقول لك مدني ماشي عسكري، راك فاهم؟ ويعطونا بالامثلة. سؤال مطروح، فرنسا راهي في la cinquième République، فرنسا راهي في la cinquième République، شاء la cinquième République شكون دارها؟ دارها مدني يا اخي، دارها عسكري، général de Gaulle هو اللي بنى فرنسا هذه الحديثة ودار la cinquième République. وراكم ساعات تنادوا مدنية ماشي عسكرية من دولة اللي النظام تاعها بناه واحد عسكري général. دوك ثاني بس روحاني كاين وحده ما وريتها لك صبرت اللي عليها الصح وراها، اصبر تشوف دقيقة. الاعتراف نسيتها، صبرت شوف. هكا باش جماعة خردوغان يروحوا يرقدوا هانيين، فاهم؟ Voilà. Journaliste esquive et s'en sort sain et sauf, panique devant le tribunal. ولا ممثل خالتي، ممثل الدولة l'ambassadeur تاع الترك، فاهم؟ Est-ce que la Turquie a livré des armes à des groupes djihadistes, à des groupes en Syrie? Non. بداها قال لهم لا. هل سوريا تركيا مدت السلاح لداعش وكذا ومن هي؟ قال له لا. زيد احرجوه بالاسئلة والفيديو كاع، بعد قال لهم صح. La réponse est très simple. L'ex-chef des services secrets dément formellement toute livraison d'armes en Syrie. Mais après 40 minutes d'entretien, la par l'implication de ses services, mais refuse d'assumer seul la responsabilité de cette opération. Dans cet exercice, il y a eu plusieurs services de renseignement. عدة مخابرات، نعم عدة مخابرات بلا ما تعرفوهم شكون، نعم فيها تل أبيب، فيها الأمريكان، فرنسا كاع. Et comme par hasard, tout le monde parle de mythe. Qui vous dit que, par exemple, le service de renseignement d'un autre pays n'était pas impliqué dans cette affaire? هيا قال لهم شكون اللي قال لكم باللي ما كاش مخابرات راه كداخله معنا في هذه القضية تاع نسلحوا داعش وكاع. يقصد اسرائيل، الامريكان واسرائيل اللي كانوا واحد القيس من بعد من مصالح بداو يتخرودوا وواحد يحصل في واحد. Je ne vous le dirai pas parce que ça peut créer des problèmes sérieux au niveau diplomatique. والزفاف قاعد ربح غير العيب، البيع تاع خردوغان هذه 5 دقائق كان يعاير ربح غير العيب. كان يقول لك ما كاش منها وانت وكذا، ها ربحت غير العيب، كون صبرت 5 دقائق وما تدي شوية شرف، يبقى لك شوية شرف هكا، يبقى لك شوية شان وهمه وكاع. الله غالب دائما دايرين كيما هكا، فاهم؟ تبوش صح. Regrettez-vous avoir fourni autant d'armes, autant de munitions aux groupes combattants islamistes et d'avoir laissé passer autant de djihadistes en Syrie? Soit tu parles comme quelqu'un du FETÖ, avec leurs mêmes arguments. Je parle comme un journaliste français. Bir gazeteci gibi konuşuyorum. Gazeteci gibi değil. Non, pas comme un journaliste. Tu parles exactement. قال لك واحد بشار الاسد الجزار، اودي نتفقوا مع بلاده، حر فيها، شو دخل جدك انت؟ انت بلادك الجزائر، ها انت لها مع غير الزفزوف اللي راه في الامريكا اللي السكاني تاعك، من بعد هضر على بشار الاسد وهضر على مرسي وهضر على بلدان الاخرين، فاهم؟ انت لها غير في روحك الاولى، من بعد دخل روحك في الاخرين وهادوك راجل ومش عارف ولا ونساندو ولا ما نساندوش. حنا نوري لكم الحقيقة parce que لا غالب طغيتوا على هذا الشعب وقاعدين ندخلوا فيه في صوالح خاطينه، وغدوه انتوما danger على بلادكم. انتهى، السلام عليكم. Après بشار الاسد عندنا فيه صوالح ملاح وصوالح ماشي ملاح كيما كاع البني ادم تاع العالم. قذافي ثاني نبغوه ولكن كان فيه صوالح ماشي ملاح. ما كاش الرسل الانبياء والناس اللي parfaits هذه في العالم، ما كاش يا حيوان. ولكن هذا الخردوغاني تاعك ما في حتى ذره تاع خير والو، حاجة نقطة شابه نقطة حسنه ما كاش، لا يصلح. هذا شكام الدول الاخرى، هذا اللي كان يشكم وبغى يبيع بلاده وشرفه غير باش يدخل للناطو، حملكم الشواب بين الكورية الكفار دخلوني للناطو ودخلوني في l'Union européenne وكاع. من بعد تجي تمدحه لي وتدير رابط هكا مع الاسلام والخلافة والشكيل وكاع. الخلافة اللي قضى عليها كاش واحد قضاو عليها تراكا، الخلافة الاسلامية ماتت عند الترك، مش بقاش تلعبها اللي تاع دروك بغاو يحيوها، لما تعرفش التاريخ ولا عاود قرا التاريخ مليح. الخلافة اللي قضى عليها قضاو عليها هذا القوم من ما جاء اتاتورك، وتعرف القضية مانيش هنا باش نقريك كاع راه من جديد. Après كي نقولوا باللي هذا ما في حتى ذره خير، ما في حتى ذره خير، ما فيش كيما نقولوا القيم تاع الرجولة. يقول لك خدم بلاده وبلاده شابه وخدم شعبه، خدم شعبه بصح à quel prix. صالح كيما انا دروك عندي ولاد نخدم ولادي ونقتل جاري باش نخدم ولادي، ونسرق ونخون جاري باش نخدم ولادي. الا هذه انت عندك قيم الرجولة والاسلام والاخر، انا نقول لك باللي انت ما عندكش علاقة مع هاد الصوالح كاع، لا مع الرجولة مع الاسلام لا مع والو، لا مع الشرف لا مع والو. على بها قلت لكم خاوتي هادو الناس اللي يتبعوا هاد الحمير ما تقدرش تتعامل معاهم بطريقة normale، parce que ما عندهمش قيم وطالعين عليهم ولا des principes ولا ما كانش فاهم. عنده pour lui يعطيك نعيش غاية ونقتل جاري normal عادي. هذا الحيوان حطم سوريا ودخل في تحطيم سوريا الى اخره، ويتعامل مع اليهود في المصالح تاعه وكاع لمصالح مصالحه الشخصية الاولى ومصالح شعبه. بصح est-ce que هذا ال principe انت تمشى به؟ الا تمشى به تبقاه قلت لك غير في المحيط تاعك. Est-ce que انت تبرر ولا تحلل قتل جارك باش تربي ولادك ولا تشري حاجة لولادك؟ نعلو الشيطان صاي، دير حجره في سروالك وريح وبرد، برد شوية بركة ما تعقل، خاطش انت ما كاينش اللي يدير عليك اصلا. وديروا في حسابكم خاوتي بلي هادو الناس الا راكم حاسبين بلي الدولار هي والمخابرات راهم راقدين وهادو راقدين، دائما مفيشينكم واحد بواحد. كاع اللي عنده هو الخردوقه ومنا وفي الادارة عنده fichier S تاعنا تاع الجزائر، فاهم يا الحمار، باش ما تجيش من بعد تقول لي لا تحيا الجيش وتحيا القايد صالح ومن بعد تعمل لي اردوغان. ايه دز معاهم، انت راك مفيشي وما تدي لا منصب لا والو. ايه قرحة من راسك، يا تكونك تبغي الجزائر فوق الجميع يا روح شور عيش في تركيا، شبع كباب تماك وتركيا وقول لهم اردوغان تركيا والسلام عليكم. اين نربوا فيكم؟ قلنا لكم الجزائر الحمار. غدوه المصالح تاعك ما يتفاهموش مع تركيا، مع من تجي انت؟ معايا ولا مع عدويا؟ وهذا الحمار تاعك ما يقضيش حبه، ما يقضيش حبه، راك فاهم؟ غادي نوري لك اللي يقضوا واللي سلكوا سوريا هذه اللي تحكي عليها انت. شوف كيف عملوا فرنسا، اللي هو خوا خوا مع فرنسا، خردوغان خوا خوا مع فرنسا في تحطيم سوريا وفي صواعد اخرين. تبع مليح. À plusieurs reprises, le président français s'est permis de critiquer la politique. Le président russe n'a jamais réagi à ces attaques, mais lors d'un tête-à-tête, Nicolas Sarkozy va lui en donner l'occasion. Nicolas Sarkozy, très sûr de lui, commence à dire « Avec moi, on va parler des sujets qui fâchent, et il n'y aura aucun sujet tabou. Les centaines de morts en Tchétchénie, pour moi c'est inadmissible. » هذا ساركوزي خاوتي نترجم اللي ما يفهموش دايما. ساركوزي بغى زعما يترجل على بوتين في لقاء خاص به. La journaliste russe assassinée, pour moi. بدا يدخل لها في الامور الشان الداخلي تاع روسيا، بغى يدخل لها في صوالحها. Vladimir Poutine, écoute, commence par juste laisser parler Nicolas Sarkozy. خلاه كمل السيرك تاعه. Il observe, il laisse un temps de silence. Un temps de silence qui d'ailleurs installe une certaine gêne. Et puis il prend un air un peu narquois. Et lui demande: c'est bon, t'as fini là? Sarkozy dit: oui. Ah, قال له كملت ça y est. Bon, alors je vais t'expliquer. Tu vois, ton pays, il est comme ça. آه قال له بلادك فرنسا قد هاك. Mon pays, il est comme ça. أنا بلادي قدها كبيرة. Alors maintenant, de deux choses l'une. Ou bien tu continues sur ce ton et je t'écrase. آه قال له تزيد تكمل في هذا الأسلوب نقوميك كاش. Ou alors tu arrêtes de parler comme ça. Et tu verras, tu viens juste de devenir président de la France, mais je peux faire de toi le roi d'Europe. دار لها عقلية مشي كور شواكرة تاع بصح هذا كافر ما عندها علاقة مع الإسلام بصح نحترمه أكثر من ذاك خردوغان تاعك اللي راه يتاجر بالإسلام. On m'a juste dit que son discours était ponctué d'insultes, de propos humiliants, de façon à vraiment. وهذا حليفك يا الحمار، ديرها مليح في راسك، هذا حليفك انت الجزائري، parce que الدولة الناس اللي نتكلوا عليها نتكلوا على الناس اللي راهم مسلحينك، ما تكونكش داعشي بهلول، parce que الدواعش حيوانات كيما هكاك فاهم. الداعشي يقول لك احارب من اجل الله والله اكبر، وكاع هو يسوق في نيسان صانعها يسموه الياباني ولا صانعها واحد الكلاب والقطوط، ويحارب بتليفون صنعه الكافري، ويستعمل فيسبوك، وخدام عند CIA يدير المال من تماك الى اخره الى اخره، والسلاح تاعه ما كاش بولون صنعه واحد مسلم فاهم، ويحارب من اجل الاسلام والله والخرطي، ما دخلش هذاك وكاع خرطي، ربي ما مستعرف بهم، ما متبري منهم الاسلام، متبري منهم العباد والبشر والحيوانات، كاع متبرين من الحيوانات اللي يقتلوا. انتم راكم à peu près كيفهم فاهم. هاد الناس اللي تبعوا اردوغان كيفهم، هذا يتاجر لهم بالاسلام حاسبينه بقدوه ودايرينها قدوه وهاد الصوالح. حنا قلنا باش نكمل الكلام اللي كنت نقوله، حنا الحليف تاعنا الاول هذا من الروس، parce que سلاحك انت كاع روس، ها انت من جهة تفتخر ب S 400 S 500، بعد تروح لخردوغان، خردوغان شي يصنع؟ فاش فايدك انت باش يفيدك يا الحمار؟ Nicolas Sarkozy et Nicolas Sarkozy. قوتك قوة تاعك، خلينا من قوة الروس اللي كنا نهضروا عليها دروك. قوة الجزائر من جايبينها حنا؟ من الجيش تاعنا، الجيش تاعنا كاع سلاح روسي يا محمد. اش تهضر؟ Juste éberlué, il n'en revient pas. صار كي Nicolas Sarkozy va avoir du mal à s'en remettre. Il est encore sous le choc de cette conversation. خروده. Lorsqu'il se présente à sa conférence de presse. هذه مور الهضرة هذيك، شوف كي طلقها السيد. Mesdames et messieurs, qu'est-ce que vous préférez? Que je réponde aux questions? Alors, y a-t-il des questions? حنا الناس كاع حسبوا بلي راه خابط، هو ما كان لا خابط لا والو، كان مكاوي. Dans la salle, tout le monde s'en rend compte. Et les journalistes s'amusent à penser que la rencontre de Poutine a été un peu trop arrosée de vodka. Les commentateurs de l'époque avaient oublié que Vladimir Poutine, lui, et Nicolas Sarkozy non plus d'ailleurs. On a eu cette interprétation sur la soi-disant ivresse de Nicolas Sarkozy, alors qu'il était en fait simplement KO debout. KO debout, KO du fait de l'humiliation que lui a infligé Vladimir Poutine. Nous avons évoqué tous les sujets. La Tchétchénie. شو وجه الملامح تاع وجه تفهم لك باللي السيد كان ما كانش فيه حاله تاع normal. نقول لك الناس كاع والصحافة هذاك الوقت حسبوه باللي كانوا خابطين ولا كثروا الفودكا هو بوتين. بوتين قال لك ما يشربش تقريبا كاع، وهذا ثاني ما يشربش، راك فاهم، هو كان مشوكي بصاي. Journaliste, les droits de l'homme, les droits des homosexuels. Nous l'avons fait calmement, sereinement, mais je l'ai fait sans aucune agressivité. Sans aucune agressivité باه يبرر باللي انا ما تعديتش عليه indirectement، هلكني فاهم، هلكني. ها مصدر القوة بهلول فاهم، مصدر القوة في السلاح، مصدر القوة في جيش قوي ماشي في الكباب فاهم، ولا يسقم غير بلاده، ماشي في استرجاع كنيسة ولا مش عارف ولا جامع ولا صاي. مصدر القوة نعلو الشيطان، نعلو الشيطان اللي انت اللي مسلحك وراه مخلي راسك مرفوع. سلاح روسي ماشي سلاح تركي. دروك كي تركيا تدابز مع الروس، je préfère نكون مع الروس par rapport على الكباب. الكباب ما عندي حتى علاقة معه، ما عندي حتى فايده معه اصلا كاع والو. لا تعقلوا خاوتي بشار الاسد، شكون اللي كان contre على بشار الاسد؟ ها تما دروك وليتو خاوه خاوه مع فرنسا، ياك فرنسا اولاند ساركوزي هذا déjà الاولى كانت عنده مهمة يطيح قذافي وطيحه وكمله وهرس ليبيا. من موراه راح ساركوزي، جا اولاند، فرانسوا اولاند. المهمة تاعه كانت سوريا وبشار الاسد. كان كل ما يحكم ميكرو غير تيستي الميكرو بلي يخدم 1 2 1 2، بشار الاسد يلق له يروح، بشار الاسد يلق له يروح. تحسب دارهم ولا بلاده، ما كاش لاهي لبلاده ما كان لاهي بشار الاسد. روحوا عاودوا درسوا هذه الامور تلقوها. كل يوم يخرج فرانسوا اولاند والحكومة الفرنسية والامريكان واولاند واوباما وكاع يفهموا هذه النقطة بزاف مهمة. كل يوم يقول لك بشار الاسد اللي قلة يروح، بشار الاسد يروح. صرات حادثه، صرا واحد الحادث ما بين امريكان وروسيا indirectement في سوريا. واش هو خاوتي؟ امريكان نهار اللي بداو les frappes تاعهم باش يضربوا سوريا من ب les missiles Tomahawk من البحر الابيض المتوسط راني عاقل، بعثوا واحد la salve تاع les missiles Tomahawk، وشكون اللي انترسبتاهم؟ انترسبتاهم les S 300 تاع الروس اللي حطتهم في سوريا. S 300، مانيش نحكوا على 400 500 اللي عندنا حنا، S 300 تاع بكري عندنا حنا ثاني. Les missiles Tomahawk تاع الامريكان ما لحقوش لسوريا، تحطموا في البحر. فهموا باللي rapport de force راح، باللي السلاح تاع défensif تاع الروس راه قوي بالبزاف على السلاح تاع الغرب. كي نقول لك الغرب كاع complet تحالة هذاك خردوغان، مانيش نحكوا على الكباب، نحكوا على السلاح. مين فهموا هذه باللي ما يقدروش للقوات الدفاع الروسية، الغدوه اوباما واورلاندو كاع بدلوا ال discours، لا نقدروا نتفقوا مع بشار الاسد، بدلوا العقلية. ولا تعقلوا صراو حوادث واحد اخرين ثاني، نهار اللي الروس كتبومباردي في الدواعش اللي تابعين للسيا وتابعين لفرنسا، فرنسا والامريكان ولاو يقولوا حبسوا حبسوا ما تبومباردوهمش مساكين خلوهم يهربوا، ولاو يدافعوا على العملاء تاعهم. روح دروك انت شوف خردوغان مع من كان، خاطر واحد قال لك قبيلة عميل فرنسا، شوف خردوغان مع من كان تفهم بلي خردوغان كان مع فرنسا، مع فرنسا والامريكان الى اخره. المهم خاوتي هذه اليوم غير هكا، ما كنت لا موجد هذا ال live لا مبريباري لا والو، هذه غير نحموا شوية الفرفاره لهادو جماعة خردوغان باش يقعدوا عاقلين، لما بغاوش نزيدوا لهم صوالح كبير على هذه. تهلاو في رواحكم وديروا الجزائر فوق في كل شيء. بغوا الجزائر فعلا ماشي قولا الحمير. الجزائر فوق الجميع. تهلاو في رواحكم خاوتي والسلام عليكم، وكثرونا كما شفتوا راهي مهدف ال signal، وتصبحوا بخير، ولعنة الله على خردوغان وعلى الاخوانج المفلسين اللي هما في يد الامريكان كما العادة ومن بكري، وما تخلوناش نفتحوا الملف تاع العلاقة ما بين الاخوانج المفلسين والماسونيه، parce que انا des fois يجيني هكا واحد اخوانجي يقول لي ماسونيه ما الماسونيه، ما على بالهش بلي الاخوانج المفلسين فرع من الماسونيه العالمية. تبغى نحلوا لك هذاك ال domaine ونحشموك راك فاهم، دروك تعرف l'adresse كي دايرة. خشن راسك نخشنوا ريصاننا حنا ثاني. تهلاو في رواحكم وتصبحوا بخير، السلام عليكم.